بنتك شافت مجموعه. البنت عندها كام سنه؟ بتقول لي يا ماما انا البنت عندها كام سنه وشايله هم الدنيا. البنت عندها كام سنه؟ عندها 19. عندها 19 سنه. ها 19 سنه. دخلت الجامعه ولا خلصت أيوة الدبلوم؟ في سنه رابعه كمان. دخلت الجامعه ولا خلصت الدبلوم؟ أيوة لسه في سنه رابعه في كليه تربيه. يعني في كليه تربيه. ايوه يعني وشاطره في دراستها؟ يعني مخها كبير يعني بفضل الله. استني بس، وشاطره في دراستها؟ بفضل الله امتياز. امتياز، الله اكبر الله. وحلوه شكلا؟ زي العسل ما شاء الله. بس بالراحه. وشكلها حلو اموره؟ الحمد لله. يعني بتتخطب؟ باذن الله بتتخطب ان شاء الله. يعني ما عندهاش عقده بجواز؟ هي تتخطب استني انا مش بقول سيره بنتك. نعم. يعني عيله بتتخطب ما عندهاش مشكله في الجواز. لا زي استني اتفضل. واجتماعيا ما فيش مشكله بينك وبين ابوها؟ لا خلعاه بفضل الله. انت خلعاه؟ يس. انت خلعه ابو البنت اللي بتجيب امتياز؟ لازم تشوف حاجات وحشه. لا هو ده اللي بيخليني اسالك. استني بالله عليك. اسمع الرؤيه. لازم هسمع والله هسمع ماشي اوكي. بس لازم يا اوكي يا مدام اوكي يا مدام اوكي. ماشي يا حجوج. اسكتي بقى لما اقول لك. انا بقول لك والمشاهدين لازم اعرف المشاهدين انا بقول كده ليه. اتفضل. البنت كذا وكذا وكذا، في دروب في الحته دي. ما انت حضرتك الاحلام ما هسمعك. خليني اقول للناس انا بسالك ليه. والله فاهمه. انت فاهمه، الناس مش فاهمه. طيب ماشي اتفضل. لازم اقول للناس ليه انا بسالها على البنت. لا بعمل سي في ولا عايز اعرف حاجه البنت، لكن الموضوع دخلنا في الاحلام. أوكي. الاحلام مرتبطه بحياه البني ادم الحقيقيه. أوكي. يعني البني ادم الجميل يشوف حاجات جميله، البني ادم اللي في حياته مشكله منيله ب60 نيله، لان الرؤيه زي ما قال سيدنا محمد وروى البخاري على ايدك اليمين حديث نفس. البنت وانا والكبير والصغير نفسه بتحدثه. الجعان يحلم بسوء العيش. احكي لي رؤيه واحده بقى. ماشي. بتقول لي يا ماما انا كنت في مكان ضلمه وشايله هم الدنيا، جالي واحد برساله، بفتح الرساله لقيت مكتوب فيها 4 ديسمبر يغفلون. وبعدين قالت لي يا ماما سمعت صوت بيقول لي يا غفران لو انت عايزاني اقفي على مكان عالي وقولي 4 ديسمبر يغفلون. يغفلون؟ يغفلون. يا ايه؟ غفلة. 4 ديسمبر ايه؟ يغفلون. يس يعني الناس في غفله. في غفله. ايوه 4 ديسمبر. يس 4 ديسمبر. يس مش 1 يناير. نو وبطلوا السجاير. اوكي. وبعدين سمعت بيقول لها يا غفران لو انت عايزاني اقفي على مكان عالي وقولي 4 ديسمبر يغفلون. يس. قالت لي يا ماما المكان اللي انا كنت فيه كان عالي. قلت 4 ديسمبر يغفلون. ببص لتحت لقيت برج عليه ساعه مدوره وعمارتين من الجناب، والدنيا سودة والناس سودة وماشيه في كل مكان، والسما حمرا زي الدم وفيها تشبيحات بيضة حمرا. اوكي. استنى يا شيخ. الرؤيه اللي بعدها بتقول لي يا ماما انا ماشيه في الشارع ببص للسما لقيت مكتوب على السما 25 وتحتها 15. 25 ثبتت و15 مشت، واتحدفت عليا كوره من السما. الكوره مكتوب عليها 25. مسكت الكوره وقلت حاضر هقول هتقول ايه؟ 4 ديسمبر يغفلون. اتنين شباب ماشيين يبصوا عليها، فواحد بيقول للتاني البنت دي هتترفع من على الارض وتطير زي الملاك. ايه؟ البنت دي الشاب بيقول للتاني البنت دي هتترفع من على الارض وتطير زي الملاك. قالت لي فعلا يا ماما اترفعت من على الارض وطرت زي الملاك وطارت. ماشي يا شيخ. الثالثه عشان تثبيت الاولى والثانيه. بتقول لي يا ماما انا في خيمه حديد في طريق، بمسك الخيمه الحديد واطلع اكلم ربنا سبحانه وتعالى. ربنا سبحانه وتعالى قال لي 3 حاجات. اول حاجه ان يوم 4 ديسمبر يغفلون. الايه اللي بتقول يوم يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. شكرا جزيلا. اوكي. طبعا الكلام ده لما بعلق عليه هقوله بمنتهى الصدق والامانه. من اثار الارهاب الله يخرب بيته خلى البنات الحلوه
هو 4 ديسمبر الناس يغفلون؟ ما اللي خلق الخلق قال إن هم يغفلون ويغفلون ليل ونهار، وقال للنبي نفسه اوعى تبقى من الغافلين ولا تكن من الغافلين. آخر الأعراف على يدك اليمين. 4 ديسمبر هيستنى الغفلة، و3 ديسمبر يا أختي كان فيه الموعظة الحسنة شغالة على مدى 24 ساعة في دريم. الغفلة جاية والناس في غفلة، ولما يموتوا ينتبهوا. ما احنا ما عندناش يا بتاعت اوكي يا اختي العزيزة كالتشر في ديننا، ما عندناش كالتشر. احنا عندنا عكا يا عكو عكا، عكا يا عكو عكا. لو عندنا كالتشر نقول لها وماله يا بنتي، ونقول لها اسكتي، انت شايفه نفسك بتترفع للسماء وربنا بيكلمك؟ طب ما ربنا بيكلمك مطرحك، وقال اينما تكونوا، وقال وحيثما كنتم، وقال اينما تولوا فتم وجه الله.